السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس ما بغاش تحشم، الناس بغات تقعد غير تخلط. بعض الناس اللي تسبوا في جرائم كرة القدم الوهرانية واللي ما خلاتش ال football في وهران يطلع، مادام مازال راهم يخلطوا. اليوم راكم تشوفوا ميكرام راه متواجد هنا. انا تفاجأت. هذا الفيديو تاع 5 سبتمبر. الناس اللي ما يحشموش، اللي ما بغاوش يحشموا، واللي دايرين تاع وجه من عند والديهم ومنافقين. فيديو تاع 5 سبتمبر جابوه اليوم. حنا هذا السيد هذا avant tout خويا الصغير، avant tout في منزلة ولدي، avant tout نبغيه بزاف، avant tout بلا ما يجي هنا في l'école تاع la Radieuse، ابواب ال Radieuse محلولين ليه. حنا في ديك la période كنا عاد مازال ما بدينا، وراه م commencé معنا من ذاك الوقت، راه معنا. اليوم الناس عاد خرجت فيديو قديم تاع 5 سبتمبر باش دير مشاكل، باش دير مشاكل وتقول اليوم ها ولا عبد القادر بارادو هنايا اللي تعرفوا عبد القادر الصدوقي المكلف بالفئه الشبانيه الف على المستوى. السيد راه commencé معنا، راه في ال U9 وراه صافي شهر من اللي راه معنا، غير بالك البطولة ما بداتش وخلص الشهر تاعه البارح ما نقولوش شحال، وراه معنا. هذا يستاهل بزاف صوالح، راه معنا. دوك كفاكم نفاقا وكفاكم بغضا وكفاكم كذا، وما يلخش الناس ت profiter من الفقر تاعه ولا من ال besoin تاعه. هذا مسكين راه مريض، هذا كي تبغوا تعاونوه عاونوه بالكلمة الحلوة، كي تبغوا تعاونوه عاونوه باش يقول كلمة حلوة، ما تعاونوش على فعل الشر والبغض والنفاق. donc مبروك عليكم، راكم فرحانين ميكرام ولا لا؟ بزاف ولا شوية؟ هيا صفوا على ميكرام. ميكرام تقول يا راني فرحان صح، والخبرة تاعك خلينا ما نردوش على هذوك الدراري. لا دير عشاء، وهذه الخبرة اللي بغيت تعطيها لهم شايره. نعطيهم روحي وروحي. وراك فرحان بزاف شوية؟ الحمد لله. حنا ان شاء الله بداك حنا من اليوم راه البيبان محلولين مليح، مادام la Radieuse راهي قاعدة، هذا راه قاعد معنا، يلقى حاجة خير منا. معليش نقول له روح يبقى خونا، الخبرة تاعك مدها للصغار، ونقولوا للناس اللي راهي تنوفق روحوا الله يهديكم. اللي هو في شوفوا نكملها لكم غير ثانية، دو دعوه الخير غير من والديكم بزاف، ودوروا الخير في الاقرباء تاعكم، اختكم la Radieuse، la Radieuse راهي بعيدة عليكم 24 سنة، ما تجيش حشرة ولا ذبابة صغيرة تحطمها ان شاء الله. ربي يعاونكم وربي يحفظك. عبد الله نعطيك امر من دروك، تهلا لي فيه هذا وهذا نبي، هذا نبي ثاني هنا تهلا فيها. هذا قبلنا في رحمه كنا صغار، الله غالب هذا السياسة تاع معليش ربي الله غالب يجبد عليه شوية تخرود. ايوا ان شاء الله ما يكون غير خير. شنو نقول على عبد القادر كي راح؟ ça fait plaisir واحد قال لي كيكلم عبد القادر كان قابل école تاع école تاع بارادو من ça fait plaisir من تاع l'expérience، هو ثاني يزيد يتعلم وكاع. انا رانا pour les enfants، حنا وعدناه، حنا عطينا كلمة خاصة معنا وبلا l'école حنا رانا نتهلاو في صاحبنا. وانا نقول قادة بارك الله في خاطر انا هدرت عليه قبل ما نهار كذب على اللي كان كنت في الفيديو. اشوف هنا والله على طريقة الكبار نمضوا عقد لمدة حتى يدينا ملك الموت والمكتوب يكمل. 5 سنوات شهرية كيما تاع بنزيما وال ballon d'or. صفقوا لنا على ميكرام.